السلام عليكم. الفيديو ده يا جماعة فيه شوية حب على شوية ضحك على شوية هراك وشد شعور. الضحك في الآخر، يعني كمل الفيديو ده للآخر، والله في ضحك للركب، شر البلية ما يضحك. دي مشكلة أختنا هنا. قبل ما نحكي يا ريت يا جماعة لايك وشير للفيديو وسيب لي تعليق وسبسكرايب للقناة. وسامحوني القراية لأن في كلام كتير مكتوب غلط أنا بصححه، فسامحوني المرة دي في القراية. والنبي يا جماعة حد يرد عليا. أنا واحدة متجوزة بقالي 7 سنين. من أول يوم والله العظيم ضرب جامد وإهانة قدام الناس. أقسم بالله ضرب جامد، وشعري ده اتقطع وعلى وشي جيت بقيت غضبانة. آخر مرة من قريب وجيت مضروبة جامد. أمي شافت ده قالت لي إحنا هنروح لمحامي، ده خرب البيوت الأم والمحامي. المهم رحت وخليته، راحوا لمحامي وخلت جوزها يعني يمضي إن ما يضربهاش تاني. المهم بقى اما رجعت قال لي انت بعتيني والكلام ده، وبقى يقف لي على الواحده وكل شويه يتلكك وينزل ياكل عند امه. المهم من شهرين كده اتخانقنا جامد، وقال لي قومي امشي، وهو اللي مشاني. يعلم ربنا انا بحب بيتي وبعيش والله عشان خاطر عيالي، وهو طبع امه جامد و- والكلمه بتاعت امه وبخيل. المهم مشيت وبقالي شهرين غضبانة عند أهلي، وأبوه جه بس بابا عمال يقول له هو اللي يجي ياخدها، هو اللي يجي ياخدها المرة دي. وهو باعت يقول لي خليكي عند أبوكي، أنا مش هاخدك عشان آخر مرة أما روحتي المحامي ومش جاي خالص. بس بابا مصمم هو اللي يجي. بيقول لي بدل ما جاش ياخدك يبقى مش عاوزك ومش بيحبك. وما رنش عليا خالص مش في الشهرين، وكل شوية يبعت مع البيت 500 جنيه. يعني اقعدي بقى، انا مش جاي خليكي عند ابوكي. وانا والله تعبت ونفسي اروح، بس عاوزة اروح بكرامتي. وانا تعبت، قولولي ايه الحل. وادعولي ربنا يصبرني، بس انا زعلانة انه مرنش خالص ومحدش يقولي رني عليه انتي، عشان عندنا مفيش الكلام ده. هنا اللي بتعمل كده بتموت. والله بابا لو عرف حاجة زي كده يموتني فيها. قولوا لي اعمل ايه. وهو برضو زمانه زعلان زي ما انا زعلانة، ولا مش فارق معاه. هسأله واقول لك حاضر. وامه منها لله بتعمل له كل حاجة، تروي وكوي هدوم وبتعمل له اللبن. كل يوم بتعمل له كل حاجة. يعني كده انا اهو بعمل لك ما تروحش تجيبها. منها لله، وكل يوم يجيب بنتي ويجيبها لي، بس بيقف بره على الشارع. يعني بيقول لي اهو باجي، بس مش هخشلك. برضو ادعولي. يعني في كمية حب في الفيديو. وانتي لو عملتي كده بابا هيضربك، وانتي قلتي فيه ان هو بخيل، وقلتي فيه يعني، وقلتي ايه، بيضربك وبيشد شعرك واتخانقنا. هو اتخانقتوا ولا اتخانق؟ اتخانقتوا ولا يعني انت بتقولوا صباح الخير فبيناولك بحاجه في وشك؟ يعني انا هي دي بقى ايه؟ بيضربني هو ليه يعني؟ او مفيش راجل شقه وفتح بيت عشان يجيب واحده يضربها؟ يعني قصدي مش هيضربك من باب للطاق. بس كان هو غلطان ان هو ضربك، فاكيد انت بتعملي حاجه تخليه يوصل لكده. فما تقوليش بيضربني. تمام. ولو انت يعني ولو انت حاسه انك مش ما عندكيش جزء من الغلط، مش هتبقى عايزه ترجعي بيتك، مش هتبقى بتحبيه. تمام. فخلينا كده ايه على سكه واحده. هو بيضربك بتتخانقوا، فاكيد انت عندك مشاكل وعندك عيوب برضو. تمام. هو غلطان ان هو ضربك، بس ايه اللي بيوصله لكده؟ تمام. بدليل لما عملته خناقه زي ما انت بتقولي ما ضربكيش، قال لك امشي. ما انت بتمضيه عشان ما يضربكيش. على فكره هو كان بيضربك فبيقومك او بيصلح، هو ده غلط طبعا بس ماشي، هو بيقومك او بيصلح حاجة فيك. لكن اللي اسوأ من الضرب اللي هو عامله فيكي دلوقتي، واكيد انت حاسة بده، فعرفتي ان الضرب في اللي اصعب منه. تمام. فانت تعملي ايه؟ لا هو مش هيرجع ياخدك، وانا راجل وبقول لك مش هيرجع ياخدك. ما لو حطيتي للراجل سكينة في ظهره، وده مش كلام امه، ولو امه نصحته بيه فامه عندها حق يعني. لو حطيتي للراجل سكينة في ظهره، اللي هو اللي انت مضيتيه ان هو ما يضربكيش تاني عند المحامي ومش عارف ايه، في اسوأ من الضرب اللي انت فيه. ايه رأيك؟ تمام.
فلو هو ضرب على غلط فانا عايز اقول لك هو اللي بيطبطب ويصالح، ولو هو ضرب على غلط فهو اللي بيجي ياخدك في حضنه بالليل. تمام، مرتاحة في بيت اهلك. فهو نصيحتي انا، هتقول لي اتضرب ما اتضربش، اعمل وعندنا وبلدي روحي بيت جوزك، يعني ده نصيحتي. واللي عنده رأي يا جماعة بأدب وباحترام وبحب يسيبوه لاختنا هنا. تمام. واي حد عنده مشكلة يسيبها لي في تعليق برضه، هعمل عليها فيديو. وما تنساش لايك وشير وحط تعليق لاختك واعمل سبسكرايب للقناة. شكرا.